السلام عليكم أصدقائي، ورجعت لكم مقطع جديد على قناة مشاهيركم. بتمنى ما تنسونا بالاشتراك واللايك. مقطعنا اليوم يتحدث عن جمال الطبيعة وماذا قالوا عنه فلاسفة العالم. جبران خليل جبران: لو أسقط الطبيعة إلى مواعظنا في القناعة لما جرى فيها نهر إلى بحر، ولما تحول الشتاء إلى ربيع. أرسطو: إذا كان طريقا أفضل من آخر فتأكد أنه طريق الطبيعة. جون هوبز: التعاون قانون الطبيعة. فرانسيس بيكون: لكي تسيطر على الطبيعة يجب عليك أن تدرسها أولا. مصطفى محمود: الملل عقوبة الطبيعة لمن لا يعمل. أوشو: كن طفلا مرة أخرى، لأنه فقط مع الطفولة تستطيع أن تكتسب عفويتك وتصبح جزءا من فيضان الطبيعة من جديد. فان كوخ: تعلم أن تتمشى يوميا لبعض الوقت، وحافظ على إعجابك وحبك للطبيعة، لأن هذه هي الطريقة الصحيحة لفهم الفن بطريقة أفضل. يجب أن يعشق الرسام الطبيعة ويعلمنا أن نراها بطريقة أفضل. أحمد عثمان: عيون الطامعين الجاشعين لا تكفيها الطبيعة كلها ولا تملأها. مصطفى صادق الرفاعي: ولا أرى غير شيئان لا يتخطى إليهما عقل الإنسان ولا تنالهما لغة، ما وراء القلب وما وراء الطبيعة. ميليشين حبيب: يفهم الكتاب لغة الطبيعة ويتكلمها. وأترككم مع هذه المشاهدات والمقاطع الجميلة عن جمال الطبيعة. شكرا لكم، مشاهدة ممتعة.